السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي وأخواتي في كل مكان، عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار الفراخ البيضاء الأحد 24/11. السعر المعلن للفراخ البيضاء 69 جنيه، تنفيذ 68 جنيه، المستهلك 78 جنيه. ويا ريت ما تشتريش بأكتر من كده.